اثنين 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 اثنين. Help! يا رب بلكي تعالج. يا رب الحق يا رب. مشته لا، قلت لهم والله بس خليني اطلع من ال zone، ال zone، ال zone، ال zone. والله بطلاني بطلاني والله يا ولد. جبت خمس كلات طبقت بيها squad، طلع ما مصور. شنو الحظ الفقر. عالقة هنا مشتدة، مشتدة صدق مشتدة. خارج المدينة. خرب انه يستاهل. خرب ان ذا ما دمرك. بس لو عندي ام هنا قناص شقيت راسك، ضربتك headshots، ليش ما مات؟ لا لا يقبل يلوت. اصبحت ملك الاستبعاد، اويلي، اصبحت ملك الاستبعاد الجديد. طلقات فوت من يمي وكذا. يا بوي، ايش ملك الساحة كان يا مكان. مستر بهاء احتل المكان. اوه، سيارة سيارة جت. سيارة جت بوي. ولا كأنه ما شفته. يما قلبي، يمي وما شفته والله. جفل الجفلة، ردة فعل عمي، ردة فعل متعوب عليها والله العظيم. ما ادري بي والله. يرمون علي، يرمون علي، يرمون علي اني والفريق. ابلعوا يلا، ابلعوا يلا، ابلعوا. ايش يعني هسه لو قاعدين ساكتين وما رامين علي؟ تعب تعب الجمل تعب. ناس ناس. منا ومنا ولا squad. ابلعوا. هاي شلون نسويها هنا؟ ولا كلام، squad كامل، squad كامل والله. وين صعد؟ الله الله. اجا واحد، اجا واحد. 2-2، ما ادري قد. بس انتظر بي ثواني. لا لا، ذول الواعيب. Squad. والله كفو اني. ابلع، والله ذول الواعيب، الشودي وعليوي هذا ما اعرف شو اسمه، ذول الواعيب. لا يا ولد، يعني ليش بقول لكم الواعيب؟ يعني جبنا فوق، خلصت هاي الجابة. Scope 6، خذ 3. هذا واحد. وين رايح اني؟ الله عالجسر. واحد بالحصان مثلي ذاك. اثنين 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 اثنين. Help! يا رب بلكي تعالج. يا رب الحق يا رب. فنشته. لا راح قلت لهم والله، بس خليني اطلع من ال zone، ال zone، ال zone، ال zone. والله بطلاني بطلاني والله. عالجت نفسي والله العظيم يا ولد. لقطة للتاريخ بدون مجاملات. قولوا لي لعبي قوي متحسن لو لا؟ بس خلنا نضرب لنا هاي. Help! خربوا عنا. لا تفنش، لا تفنش، لا لا لا، لا يفنش، لا يفنش، لا لا لا، بركة الله برجلي. وين مكمبر؟ وين مكمبر؟ وين مكمبر؟ خربت علينا ال game. يا اخي يجي واحد يزوب بام المقطع. كانوا مكملين، انا هم ما تعرف ظليت واقف بمكاني من عالجت نفسي غير اوخر. يلا يا وليد، هنا تكون شنو؟ هنا نكون وصلنا لنهاية المقطع. شكرا لكم وشكرا تواجدكم بالمقطع. ان شاء الله انتظرونا بمقاطع جاية. احاول استمر برمضان، انا مع العلم هذا اول فيديو برمضان، احاول استمر. خل اقول لكم شغلة، اول شي دراسة، ثاني شي شغل، عندنا محل شغل غذائية، ثالث شي البيت، رابع شي عندي اصلي التراويح بالجامع وكذا، تعرفون المؤمن وقت. تدرون بيش الساعة من انا قاعد اصور؟ شوف بال10 الصبح، والله بال10 الصبح شلون ما تبين الا قلوبها. بال10:19. فقد تعبنا لهنا يا ولد، وصلنا المقطع. لا تنسوا ال like والاشتراك بالقناة اذا عجبكم المقطع. خلونا دش like، واذا ما عجبكم هم دش like كذب، خلوا like بشرفكم، خليه يصعد المقطع. وبس انتظرونا المقاطع الجاية، ومع السلامة. سد المقطع هذا.